خشي خشي برجلك اليمين يا عروسه، خشي. بس مش بقى عشان الدوشه. تعالي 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 لبيتنا فوق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نهارك اسود، يخرب بيتك يا واد اللي متحببه ده. ياما في ايه؟ اسكت يا دفاحينا. هفضحك يا مفضوح، انت اللي بتجيب الفضايح يا مفضوح. وانت يا بنت قولي يا بنت ساقي عشان توافقي تيجي معايا هنا يا بنت. اسمعيني بس يا خالتي. الهي تتخوتي يا بعيده، امشي يا بنت انجري خرجي بره، والا قسما عظما هصرخ بالصوت انام عليك الحاره. في ايه ياما؟ في ايه؟ اخوك الموكوس جايب الست روح في نصوص الليالي عايز يفضحنا على اخر الزمن. بقول لك يا صديق، انت هتنام على الكنبه النهارده في الصاله. ينيلك انت يا واد، شايفني مركبه قرون؟ مش لوحدك ياما، انا وابو المكارم اتجوزنا. ايوه ياما، عمال اقول لك وطي صوتك وطي صوتك، فضحتينا. اتجوزتوا ازاي بس؟ جواز رسمي ولا كوليشن كان يا ابو المكارم؟ جواز رسمي وعند مأذون. بجد؟ ايوه بجد. يا حظك، ده لسه فارش ملايه جديده منظف المرتبه جوه يا ابن المحظوظه. حظك ده استنى هنا كده سكتي كده من غير ما تاخد رايي ولا تشوف مشورتي. بلاش انا، خد راي اخوك. طب والختمه الشريفه؟ انا ما هوافق على الجوازه دي ابدا. لو النبي ما تقولي كده يا خالتي، ده انا ما صدقت، انا خفت اقول له لا ولا اتبغدد يقوم يغير رايه. يا بجحتك يا بيت بنت يا روح، هو انت بتحبي ابو المكارم قوي كده؟ ما تكسفينيش بقى يا خالتي بقى. بقول لك ايه ياما، يلا بقى روحي اتبحي لنا البطه اللي انت مربيها من وانا طفل دي. لا انا شايلها للموسم. ما هو الموسم ده ما بيجيش ابدا، ثم هيجي موسم اهم من ده. بقول لك ليله دخلتي عندك طبق مش في المطبخ، ادخل سفه. مش حرام عليك ياما، ده انا بقول لك انا عريس. خلاص عندك علبه الطحينه في الثلاجه لسه مقفوله، كلها. ياما بقى حرام عليكي، ده كلام. طب والله ان شاء الله ما اخش عليها لو ما ذبحتي البطه. بعد الشر عليك، يخرب بيت ملافظه. خلاص بس دي مش بطه، دي وزه. وزه حاميه واد حلو عزه. طيب بقول لك ايه يا ابو المكارم، اخش انا بقى الم الهدمتين بتوعي من جوه واجي بقى اقعد جنب الست الطيبه دي. خليك انت، انا هجيبهم لك. طيب اصل في كتب جوه كنت عارف. هجيبهم لك. طب كان في شرابين. هجيبهم لك. يلا يا روح، يلا تعالي، يلا يا روح الروح. اتفضلي اتفضلي. استرها يا رب. ابو المكارم، ابو المكارم في غطا جوه بقى، هتقولي انت اكيد مش هتحتاجه. الجو بيبقى برد وانت عارف البرد بيخش في العظم عدل. ابو المكارم يا ابو، هو ايه الصمت ده ياما؟ ايه ياما انت رحت فين؟ انا حنام يا صديق. والوز؟ وز خدها في حضنه يا اخويا، خد جوه وبقابلني لو شفنا منها ورك. الوز قال تصبح على خير يا صديق.